لقاء الجبابرة. عمو والله الوسخ يفيد، والله يفيد. هسه هذا حمودينا يوميا يسبح، دحقوله مايع ومهدد، حتى عنده نقص فيتامينات. يعني شلون تطلع الاملاح من جسمه؟ وينك واحد يتنقع. هسه اقتنعتوا الوسخ يفيد. هسه انا وحمود توم، شوفوا انا اطول منه. ولا عمو والله الوسخ هيبة. يلا وليدي. والأس سؤال بدون ضحك وبدون استهزاء. يلا شنو سؤالك؟ انت ليش ما تسبح الا كل جمعه؟ انت ما سمعان يقولون ان مبلل ما يخاف من المطر. إيه. هسه انا ما مبلل، اخاف من الدوش. جواب مقنع لو مو مقنع؟ لا والله مو مقنع. هسه انا وسخ، انت شو تريد؟ اما حتى العضلات بارزات. اذا تليفي روحك.